سأبدأ رحلتي بحثا عن أخطر الحشرات في العالم. أنا رادي كلينباست، وسوف أحتاج إلى كل خبرتي كعالم حشرات إذا أردت أن أتجنب الخطر وأكتشف لما بعض الحشرات تؤذينا فعلا ولما يتسبب البعض الآخر بقتل ملايين الناس. ولكن أولا سنتعرف إلى أنتن الحشرات في العالم. هذه ليست فكرة جيدة. تدعى هذه الحشرة ذات الوجه البشري، وأنا واثق بأنكم لابد ترون السبب. حسنا، ربما إذا استدرت يمكنكم رؤية ذلك. هذا أفضل. شعر جميل، ولكن مهلا، هل هذا رونالد ريغان؟ ولكن ماذا تفعل ذات الوجه البشري وسط أخطر الحشرات في العالم؟ حسنا، إنها تنتمي إلى عائلة الحشرات النتنة. ولكن أين تعيش؟ لكي تعثروا على أكثر الحشرات نتانة في العالم، كل ما عليكم فعله هو الذهاب إلى حديقة خضار في أي مكان على هذا الكوكب. لقد وجدت بعضا من هذه هنا على زهرة دوار الشمس. سوف أقطف واحدة لأريكم بالضبط ما هي. لدي واحدة. إنها مخلوقة جميلة جدا بقوائمها الرائعة، وهذه الأجنحة الورقية الشكل على الجانبين. أحيانا يطلق عليها اسم الحشرة ذات القوائم الورقية. إليكم المقصود. لو كنت طائرا صغيرا عديم الخبرة لفكرت في أكل هذه الحشرة الورقية القوائم ووضعتها في منقاري واشمأززت من طعمها الكريه. فأكون عندئذ قد تعلمت درسي. لن آكل هذه الحشرة أبدا بعد اليوم. الحشرات النتنة تغدو كريهة الرائحة والمذاق عبر التغذي من عصارات الشتول واستعمال السموم الموجودة فيها لصنع روائح ومذاقات كريهة، وهي تفعل ذلك لتبعد عنها الحيوانات الضارية. هذه حشرة كبيرة. هذه جيدة. الروائح كريهة، ولكنها ليست خطرة. الحشرة التالية لديها حل ساخن للفرار من الحيوانات الضارية. في الطبيعة الحيوانات المفترسة هي التي تفوز عادة. إذن كيف يستطيع مخلوق ضعيف الجسم أن يهزم حيوانا ضاريا جائعا؟ الإجابة بواسطة مفاجأة سيئة. أحيانا يكون الهجوم أفضل طريقة للدفاع، وإذا كنت حشرة صغيرة في غابة كبيرة فكلما أخذت وقتك في إخافة عدوك أو الحيوان المفترس تسن لك الوقت للفرار. تعرفوا إذن إلى الخنفساء المقاتلة. الخنافس المقاتلة هي من الأبرع في عالم الحشرات، فهي تبتكر تفاعلات متفجرة من خلال مزج مواد كيميائية في أجسامها. وإذا كنت غير مرغوب فيك فبإمكان الخنافس أن تكون سيئة جدا معك، ولكن إلى أي مدى؟ لا بد أن الخبير توم يعلم ذلك. ألم تر في حياتك انفجارا؟ لا. لنقم بذلك إذن. الآن سأتظاهر بأنني نملة. أجل، أنت نملة. وسوف ألسعها بلطف في قائمتها. أين؟ من أي جهة؟ من اليسار. انظر، لقد بخت سائلا ناحيتك. هل رأيت ذلك؟ إنها بارعة جدا في الرماية. انظر إليها. لم تخطئ الهدف ولو بدرجة واحدة. انظر إلى الساق الأخرى. القوائم الوسطى نعالجها من الجهة الأخرى. أجل. ضع نظارتي الوقاية لئلا تؤذيك. حسنا. والآن أكرسها بلطف. جرب القائمة الخلفية اليسرى. حسنا، سأجرب القائمة الخلفية اليسرى. لقد نجحت. هذا مذهل. تصور أن بإمكانها القيام بذلك حوالي 30 مرة. هذا معدل قومي جيد. أجل، هذا معدل جيد، وهي ليست مضطرة إلى استهلاك ذخيرتها لأنها بعد أن تطلق النار يكسوها هذا الغلاف. الخنفساء المقاتلة سلاح متجول. إنها سريعة الحركة ويمكن أن تطلق النار في أي اتجاه، وهي حتما قادرة على ردع أكبر الحيوانات المفترسة. شكرا توم. كانت هذه ضربة عشوائية دخلت مباشرة في أنفي. لا بأس، هذا ما هو الأمر عليه. المدمر الأكبر. تصرفي على طبيعتك. إنه مجرد زائر. المذهل هو أن آلية العمل لا تختلف عن تلك التي كان الألمان يستعملونها في صواريخهم في خلال الحرب العالمية الثانية، وهذه أيضا يتم مزجها في حجرتين مختلفتين.
لكي تتجنب الخنافس المقاتلة تفجير نفسها، فإنها تحتفظ بالمادتين الكيميائيتين منفصلتين ولا تمزجهما معا إلا عندما تنوي أن تقذف حمامها الساخنة النتنة على العدو. هذا بيروكسيد الهيدروجين المركز، وهو المادة نفسها التي ينتجها بطن الخنفساء المقاتلة. أتتصورون؟ هذا وقود صواريخ. هذا ما يخولنا قذف الصواريخ، وسوف أقلد تماما ما يحصل في داخل الخنفساء المقاتلة. انظروا جيدا. أولا نضع القليل من البيروكسيد، ثم نضيف مادة تتفاعل معه. انظروا، إنها مادة محفزة تسبب الانفجار. أود أن أعرفكم بنفسي. أجل هكذا. وإذا كانت هذه الخنفساء فإننا نضبط الأحجام وفقا لحجمي أنا. هذا ما نحاول فعله هنا. لقد نلنا منه. يعيدني البحث عن أخطر الحشرات في العالم إلى أمريكا اللاتينية وإلى ممر السفن الدائم الانشغال، قناة بنما. أنا راد كلاينباست، وأنا أبحث عن حشرة تزرع الرعب في غابة المطر، حشرة ضارية تلتهم يوميا أكثر من كيلوغرام من الحشرات والمخلوقات الصغيرة الأخرى. هيا بنا. لقد أفلتت مني. التقطت واحدة. هذا ما أبحث عنه. وهذا ما نسميه بالنملة العسكرية. صغيرة وتافهة. أجل، ولكنها تلسع. قد تكون صغيرة جدا، ولكنها فرد من جيش كبير. ونتحدث هنا عن مئات الآلاف من المخلوقات. هذا مجرد رتل صغير جدا، ولكنني واثق بأنني إذا تابعت البحث فسأجد طابورا أطول. أليس هذا مذهلا؟ لقد وجدتني. إنها تمر على سروالي. لسعتها مؤلمة، وما يثير الاهتمام فيها هو أنها عمياء، ولكنها رغم ذلك تجدني. إلى اللقاء. جماعات النمل منظمة بشكل ممتاز، بحيث يطلق عليها أحيانا اسم الحشرات العجيبة. وها أنا أتوجه الآن إلى قلب هذه الجماعة. الرتل هنا. لدي إحساس بأنني أقترب إلى الوكر، لأن الأعداد تزداد، والمكان هنا أشبه بطريق عام. الغذاء يتوجه من هذه الناحية، لذا لابد أنني أقترب من المعسكر. هذا مثير فعلا. أجل، هذا هو مكان تواجدها. هذا هو المعسكر. هو ليس وكرا بالضبط. إنه مكون من آلاف النمل تمسك فيه الواحدة يد الأخرى، مشكلة بذلك عشا خاصا. الأمر أشبه بمجموعة أشخاص يمسك كل منهم يد الآخر ليشكلوا معا منزلا، في حين أن أشخاصا آخرين يصعدون السلالم أو يفتحون الثلاجة. وهذا وكر متوسط الحجم من حوالي 700 ألف فرد. هذا المعسكر هو جزء من مرحلة ترحال. ما أحاول قوله هو أن مجموعة النمل هذه تنتقل إلى مكان آخر. تنقل العاملات معسكرها كل يوم، وبينما تنقل الملكة وآلاف اليرقات العاجزات إلى موقع غذائي آخر، تتولى الحارسات الحماية. في خلال مرحلة الترحال يكون جيش النمل أشبه بحيوان نهم يصعب سد جوعه، وتقع السحليات والعصافير وحتى الأفاعي ضحية هذه الحشرات الثائرة. ما أظنه ممتعا هو الذهاب إلى مقدمة الرتل. هنا تتركز الحركة، وهنا ساحة المعركة.
تتجه جماعة النمل في ناحية مختلفة كل يوم، وبما أنها كلها عمياء فإنها تتبع الرائحة التي تتركها النملات العاملات. تدخل النملة العسكرية عالمنا أحيانا، وعندما تفعل يمكننا بكل وضوح أن نرى مدى تنظيمها. الأمر أشبه بحركة السير على الطريق السريع، ولكن ما من حوادث هنا ولا زحمات سير خانقة. هناك أمر لا ترونه كل يوم: النمل يغزو المنازل القريبة من الغابات، ولكن السكان المحليين لا يمانعون كثيرا، لأن هذا النوع من النمل يقدم إليهم خدمة مجانية بحده من الأوبئة، إذ يقضي على كل السموم والحشرات التي لا يرغبون في رؤيتها في خزائنهم ومطابخهم وغرفهم. العاملات شرهات للغاية، وعندما ترصد طريدة تصبح أشبه بزمرة الذئاب. أنا الآن في مقدمة الرتل، انظروا إلى النملات، إنها في كل مكان وبأعداد هائلة. في المقدمة تفرز النملات مادة الفيرومون لكي تتبعها الأخريات، ومن ثم تتراجع، وكل طريدة تحمل آثار الفيرومون. إذا كانت الطريدة كبيرة جدا تقطعها العاملات إلى مئات القطع، وتحمل كل نملة قطعة إلى المعسكر. مقدمة المعسكر أشبه بفم حيوان مفترس، ومن الممكن أن أصبح بسهولة الغداء التالي. أنا في المكان الخطأ. بعد قليل سنتعرف إلى نملة مؤذية فعلا، فهي تتمتع بأكثر اللسعات إيلاما في عالم الحيوانات. الخبر الجيد هو أن هذه الحشرة تعيش في أعلى أشجار غابات أمريكا الوسطى، ويمكنني أن أجول في الرافعة. أما الخبر السيء فهو أن لسعتها مؤلمة للغاية، وقد وافقت على اختبار الأمر. لكي أنسى أنني على وشك أن أتلقى لسعة مؤلمة، فإنني أحاول جاهدا أن أستمتع بهذا المنظر من هنا. يمكنكم أن تتخيلوا أن رؤوس هذه الغابات لم تخضع كثيرا للدراسة في الماضي، لأنه لم يكن من وسيلة لبلوغ هذا الارتفاع، ولكن عندما تصلون إلى هنا ترون أمورا جمة. هذا حلم كل عالم حشرات. كل شجرة ترونها هنا مختلفة عن سواها، وبالتالي هناك مأوى لكل الحشرات، حتى إنكم تجدون النملة على هذا الارتفاع. أين النملة اللاسعة؟ سوف أدع هذه النملة تلسعني. وهذا النوع يعيش في مستعمرات عند أسفل الأشجار، ولكنها تتغذى بشكل أساسي من رحيق الأزهار في أعلى الأشجار. النملة اللاسعة حشرة عمياء، فتستعمل قرونها لتصعد إلى هنا، ولهذا السبب لسعتها مؤلمة إلى هذا الحد. المشكلة الوحيدة في العيش هنا هي أن الحشرة تكون في مكان عام جدا، فكل الحشرات تأتي لتتغذى هنا، والحيوانات المفترسة تعرف ذلك لأنها تأتي لتصطاد طريدتها المفضلة. إذا كنتم حشرة كبيرة مثل النملة اللاسعة فلا بد لكم أن تحموا أنفسكم لئلا تنال منكم الحشرات الضارية. النملات العاملة تنتقل بمفردها، فلا أحد سيجرؤ على العبث معك عندما تكون مسلحا بإبرة في بطنك. ويقال إن لسعة هذه النملة أشبه بطلقة الرصاص، وأنا على وشك أن أكتشف صحة ذلك. هناك أعداد هائلة من النمل هنا، ولكنها كلها ليست بالحجم المناسب. انظروا إليها الآن. يصفون الألم الذي تسببه هذه النملة بالألم الذي قد تشعرون به إذا أغلقتم باب السيارة على يدكم عدة ساعات. لما أفعل هذا إذن؟ وخدعة لتجعلنا نظن أننا نعاني إصابة خطرة، في حين أنها ببساطة تريد أن نبتعد. ولكن لا شيء أسوأ من لسعة مؤلمة. هناك واحدة هنا. أمسكت بها.
الآن سوف آخذ هذه النملة وأرى مما تتكون. هذه هي النملة اللاسعة التي التقطتها في أعلى الشجرة، والآن سأقرص النملة لأرى إن كانت حقا ما يعتقد أنها عليه. هيا، لا أريدك هنا. سأضعها على ذراعي. لقد مالت مني. أخرج الإبرة، هيا. سأمسك بك على أي حال. يمكنكم أن تروا هذا الموضع تحت الساعة. أترون كيف تنتفخ يدي على جانبي؟ سوف أنزعها. تعرف هذه النملة باسم نملة الساعات 24، ذلك أن الألم يزول بعد 24 ساعة. الأمر كما لو أن شيئا يزحف في ذراعي، والآن بدأ يتحرك. إنه الآن يتجه إلى يدي. ينتشر الألم إلى أعلى ذراعي، وقد استغرق ذلك 20 دقيقة. يا إلهي، هذا أمر لن أنساه أبدا. مضت ساعة على اللسعة. لم يخمد الألم إطلاقا. إنه أشبه بإبرة ساخنة تطعنني من الجنب إلى الجنب. لقد بدأ المطر يهطل بغزارة والظلام يخيم، لذا أظن أن الأوان قد حان لأعود إلى فندق المريح، حيث قد أجد بعض ثلج. يا إلهي، بدأت تتقرح، والألم لا يخف بل يزداد. مضت حتى الآن 6 ساعات على اللسعة، وهي لا تزال على حالها. إنها مؤلمة فعلا. إنها لا تتحسن كثيرا. لقد تورمت وتقرحت من هنا إلى هنا. عندما لا أحرك يدي أشعر بأنها مخدرة تماما. إنها يابسة ولا يمكنني تحريكها كثيرا. هي لا تؤلمني حقا إلا عندما أبدأ بتحريكها. عندئذ يعاودني الألم. إنه الصباح. لم أنم كثيرا، وقد مضى على اللسعة 16 ساعة. النبأ السار هو أنه بات بإمكاني أن ألبس ساعة مجددا، فقد زال التورم. أما الألم فأصبح شبيها بالتيبس أو بلسعة نحلة، ما يعني أنني أتماثل للشفاء. أظنني سأعيش. لقد تعلمت درسا. فعلا تعلمت درسا. لا تعبث مع النملة اللاسعة، فإنها تحضر لك لسعة مؤكدة. قادني بحثي عن أخطر الحشرات إلى عمق صحراء أريزونا. هذا هو معقل العقارب. إليكم عقربين صحراويين، أحدهما مميت، يمكن أن يطرح الإنسان أرضا ويقتله، والآخر يكاد يكون غير مؤذن. هل يمكنكما التمييز بينهما؟ لا. سأريكم هذا. هذا هو العقرب غير المؤذي. لقد أمسك بي وسحب الدم أيضا، ولكن سمه أقل ضررا من سم النحلة بحوالي النصف. إنه قوي جدا، بحيث نادرا ما يستعمل إبرته للإمساك بطريدته، ولا يلجأ فعلا إلى هذا الأسلوب إلا كطريقة أخيرة للدفاع. ها هو، انظروا إليه. إنه لا يؤذي حتى. من بين الأجناس 1500 في العالم 30 نوعا من العقارب خطرة، والباقي غير مخيف إطلاقا. يصطاد هذا العقرب طرائده على جذوع الأشجار والصخور، حيث بالإمكان رؤيته، وبما أنه عرضة للهجوم على غرار النملة اللاسعة، فإنه يستعمل السم ليس فقط ليلتقط طريدته، إنما أيضا ليحمي نفسه من الحيوانات الضارية. لسعة هذا العقرب الصغير عبارة عن سم أودى بحياة مئات الأشخاص في المكسيك والولايات المتحدة. فتحمل نوعين من السموم. الأول يسبب الألم فقط، ولكن إذا استمر التهديد تبث سمها القاتل. لدى العقارب خدعة مذهلة أخرى، ولكن ليس ممكنا رؤيتها إلا عندما تخرج ليلا. يمكننا أن نراها في الليل إذا ما استعملنا الضوء ما فوق البنفسجي. إنها تتوهج. هذا غريب، ولكن لما تفعل ذلك؟ يعتقد أنها حساسة نحو الأشعة ما فوق البنفسجية، الأمر الذي يحميها من الشمس ربما. ولكن في الليل الضوء يساعدني حتما على تجنب هذه الحشرات الخطرة.
كلما اقتربنا أكثر نحو الصحاري التقينا بالعقارب، وهناك نوع تحلو له موافاتنا إلى المرحاض. مع انتقال الأمريكيين نحو الغرب وبنائهم المنازل في المراعي والصحاري، انتقلت الأرملة السوداء معهم، وكانت شديدة الانجذاب إلى أصغر الغرف حول المنزل، المرحاض. لم تكن العلاقة بين الإنسان والحشرات يوما مريحة، لا سيما وأن عنكبوت الأرملة السوداء خلفت وراءها الكثير من الضحايا والدمار. يا له من مكان اختارته أنثى العنكبوت هذه، لديها كل ما تحتاج إليه أرملة سوداء. بالنسبة إلى تلك العناكب، كانت المراحيض الخارجية بداية لعلاقتها الطويلة مع البشر، ويقال إن المدن العصرية والمساكن المدنية لها ضلع في الموضوع. أنشئت الكثير من القرى والمدن على العديد من أراضي الأرملة السوداء، وهذا يعني الخطر على البشر. فخلال السنوات 25 الماضية تعرض عدد كبير من الناس للسعات، طبعا للسعات الأرملة السوداء، ولكن لحسن الحظ فإن 4 فقط لقوا حتفهم. أنثى هذا النوع من العناكب هي الخطرة، وأنا متحرق للتعرف إلى تلك الحشرة عن كثب. هذا ما أسميه قطعة عقار من الدرجة الأولى. في حوض قديم من الطين نرى نسيج العنكبوت والكثير من الحشرات والذباب، الكثير من الطعام. أنثى العنكبوت جالسة في مؤخرة الحوض، وطعامها معلق في النسيج الذي حاكته. نحن نعلم أنها سامة، وسبب استعمالها هذا السم بسيط للغاية. العناكب لم تخترع الثلاجات، لذا عندما تلتقط طريد ماء وتريد الحفاظ عليها طازجة قدر الإمكان في حال لم ترغب في تناولها على الفور، فإنها تغلفها بالنسيج الحريري وتبث فيها القليل من السم كي لا تموت بالكامل، وهكذا تبقى الطريدة على حالها في الشبكة 4 أو 5 أيام. قد تكون الأرملة السوداء سامة جدا لأنها صغيرة وهشة، تماما مثل النملة اللاسعة والعقرب القاتل. ولكن الخبر الجيد هو أنها شأنها شأن غيرها من العناكب، لا ترغب في لسعنا. الأرملة السوداء ليست عادة عدائية، ولكن عليكم توخي الحذر، فهي سامة، ولا تجربوا هذا في المنزل. ولكن عندما تقعون على عنكبوت كهذا فلا تمسك به هكذا، أعيدوه إلى مكانه بهذا الشكل وسوف يترككم وشأنكم. تضع الأرملة السوداء عدة مجموعات من البيض في الفصل الواحد، ولكن لدى صغارها الحديثي الولادة طريقة ذكية لاستكشاف أماكن جديدة والالتقاء بأشخاص جدد. فإنها تتسلق مكانا كثير الرياح، وتصنع قطعة كبيرة من الحرير تستعملها كمظلة تنقلها إلى الأعلى، ويعرف هذا الأمر بالسفر بالبالون. يمكنها أن تسافر أميالا وأميالا، والمكان الذي تهبط فيه سواء أكان غابة أو مبنى أو فناؤكم الخلفي يكون موطن الأرملة الجديد. ليست الأرملة السوداء سيئة بقدر ما تدعيه سمعتها، ولكن بعد قليل سنتعرف إلى أهم العناكب المميتة في العالم. انظروا إلى هذه، إنها مدينة كبرى تعج بالحركة والناس، ويبلغ عدد سكانها حوالي 4 ملايين، لأن هذه المدينة هي سيدني، أستراليا. والآن لنرجع في الزمن 300 سنة إلى الوراء. هذا أفضل، غابة نظيفة محتفظة بنقائها الأصلي، وفي هذه المنطقة بالذات وعلى مساحة عشرات الأميال المربعة فقط كان يعيش نوع جنس فريد من العناكب. في ليالي الصيف الدافئة تخرج هذه العناكب من أوكارها المسيجة بالحرير وتجتاز الغابة بحثا عن زوج، وكانت رحلاتها تبعدها أميالا عن منزلها. وعاشت تلك العناكب على هذا النحو ملايين السنين، إلى أن منذ 200 عام أنشئت مدينة سيدني على منزل هذه العناكب.
فماذا فعلت هذه الأخيرة؟ لا شيء. بقيت الذكور تجول كعادتها، وأصبحت الآن ضواحي سيدني غابتها الجديدة. وإذا قادتها رحلتها الرومانسية إلى منزل مجاور فإنه من المحتمل جدا أن تدخله، ولكن المشكلة أنها على الأرجح أكثر العناكب خطرا على الإطلاق، إذ يمكن لهذا النوع من العناكب أن يكون عدائيا جدا، وقد لقي 13 شخصا حتفهم في منطقة سيدني، ولكن أحدا لم يمت جراء ذلك بعد اكتشاف لقاح مضاد للسم عام 1981، مع أن 30 إلى 40 شخصا يصابون بلسعات هذه العناكب كل سنة. تأكل هذه العناكب عادة الخنافس والصراصير، لذا من الغريب أن يكون سم ذكر هذا العنكبوت ساما جدا بالنسبة إلى البشر. لقد عثرت على واحد في المرأب القديم هنا، البعض أكثر عدائية من سواه، وإذا شب عليكم فيجدر بكم توخي الحذر، فرد فعله سريع. هذا التصرف هو اللغة العالمية للخطر. سأجرب شيئا. هناك نظرية تقول إن العنكبوت لا يلسع مطلقا الأرض التي يسير عليها، فهو لا يهاجم إلا إذا كانت حياته مهددة بالخطر، لذا سأدعه يسير على يدي. راقبوا جيدا. انظروا. سوف أحاول. صدقوا أو لا تصدقوا، ولكن هذا ليس ضربا من الغباوة. لقد تعاملت مع الحشرات الخطرة وغير الخطرة لأكثر من 20 عاما، وأعلم متى تكون آمنة، كما أعلم أن السم ثمين جدا بالنسبة إلى العنكبوت، وهو لا يضيع نقطة منه سدى، بل يحتفظ به إلى وقت الحاجة. يا إلهي، لا أصدق أنني قمت بذلك. ولكن أرجوكم، إذا كنتم تعيشون في سيدني أو في أي مكان تتواجد فيه العناكب السامة، فإياكم أن تجربوا هذا. أنا الآن مستعد لمواجهة أكثر الحشرات خطرا في العالم. بعد ذلك سيغطيني النحل القاتل، فهل أنجو؟ رحلتي بحثا عن أخطر الحشرات أدخلتني مستنقعا، قد يكون هذا في أي مكان من المناطق الاستوائية. أنا راد، وأنا في طور البحث عن حشرة سيئة بشكل لا يصدق أودت بحياة الملايين في خلال السنوات 1000 الأخيرة. أظنني أسمع شيئا. لم تجدني بعد. تحب هذه الحشرات أن تتغذى من دمنا، ويمكنها أن تعرف بمكان وجودنا عن بعد عن طريق الرائحة. أنا طبعا أتحدث عن البرغش، وهذه موجودة الآن في مختبر، حيث يستعمل الباحثون آلة خاصة لدرس أنواع الروائح التي تجذب البرغش. إليكم كيف تعمل هذه الآلة. هناك الكثير من البرغش في هذه الحجرة، وهناك بعض القساطل والقنوات، حيث يمكن وضع مادة جاذبة تخولنا أن نقيس مدى تجاوب البرغش معها. أولا، أنا أعرف أن النفس يجذب هذه الحشرات. لدي هنا ثاني أكسيد الكربون، سوف أضعه هنا وسنرى ما يحدث. إن ثاني أكسيد الكربون يجذبها حقا، وإذا تنفست أكثر فسيحوم حولي أكثر. والآن سأضع يدي هنا في الداخل. حسنا، هذا يبين أن المواد الكيميائية على يدي والعرق وروائح الجسم تجذب أيضا إناث البرغش، ولكن لدي أمر آخر بعد. سنرى ذلك. لدي رائحة، ولا كل الروائح. لم أغتسل منذ عدة أيام، لذا آمل ألا تقتلها الرائحة. يبدو أنها تعشق هذه الرائحة، أليس هذا مذهلا؟ إنها كالجبن السويسري بالنسبة إلى البرغش، رائحة القدمين والعرق. وحدها الإناث تسعى وراءنا، فهي تريد البروتين الموجود في دمنا من أجل نمو بيوضها.
تجدنا أولا عن طريق ثاني أكسيد الكربون الموجود في أنفاسنا، ويمكنها أن تحدد مكان وجودنا عن بعد أكثر من 100 قدم. عندما تقترب أكثر تشم رائحة بشرتنا، ويمكن للبرغش أن يتفاعل مع أكثر من 300 مادة كيميائية مختلفة في بشرتنا. إنها تتجه مباشرة إلى أصابعي. تستطيع البرغشة أن تأخذ من دمي ما يفوق وزنها ب4 مرات، الأمر الذي يعني أنها تصبح أثقل وزنا ب4 أضعاف مما كانت عليه قبلا، وهذا يعني أيضا أن بطنها يتمدد ليستوعب كمية كبيرة من الدم. وإذا نظرتم إليها عن كثب تلاحظون أن الماء يقطر من بطون هذه الحشرات ليترك مكانا لمزيد من الدم، فهي بحاجة إلى أكبر كمية ممكنة من البروتين. أنواع أخرى من البعوض تحب الحيوانات، ولكن هذا النوع يحب دم الإنسان. يعيش في المناطق الاستوائية ويهوى السكن في منازلنا. المشكلة أن كل واحدة من هذه الحشرات هي بحد ذاتها سلاح محشو بالأمراض، فهل يا ترى أنا في خطر؟ الحمد لله إن هذه الآنسات ليست مؤذية، فقد تمت تربيتها في المختبر وهي خالية من كل مرض. ولكن يمكنكم أن تتصوروا أنها في حال كانت تحمل الحمى الصفراء أو أبو الركب لكنت الآن في خبر كان. ينشر بعوض الحمى الصفراء وغيرها من الأمراض عبر امتصاص المرض من دم أحد المصابين ونقله إلى أشخاص آخرين، فيتكاثر المرض في الجسم ويفكك الخلايا الحمراء مسببا حمى مرتفعة جدا تصيب الملايين وتقتل الآلاف كل سنة. بعد قليل ستتعرفون إلى حشرة ترغب في إيذائنا بشكل كبير. أخطر الحشرات في هذا البرنامج تمت تربيتها في البرازيل في الخمسينيات، ولكنها هربت ووصلت إلى الولايات المتحدة الأمريكية سنة 1990 وهي تنتشر بسرعة. هذه هي النحلات القاتلة. تبدو من حيث الشكل شبيهة جدا بالنحل العادي، ولكنها عدائية جدا في الدفاع عن ملكتها، وإذا صادف واقترب دخيل ما تهاجمه آلاف الحشرات وتطارده على مسافة أكثر من ميل، وقد لقي مئات الأشخاص حتفهم على يد هذه الحشرة الخطرة. قيل لي ألا أعبث مع النحل القاتل، وهذا يعني لباسا واقيا وحذرا بالغا. أنا في أريزونا، والخبير في النحل القاتل جاستن شميت يصطحبني إلى وكر للنحل. علينا توخي الحذر، فأي ضجة أو صوت قد تتسبب بهجوم، فتطير كل النحلات القاتلة دفعة واحدة وتأتي إلينا، وأنا لا أريد ذلك، ولا جاستن يريد أيضا. ها هي هناك مستعمرة النحل القاتل، كلما كان عدد الناس أقل كان ذلك أفضل، لذا سأتمنى لك حظا سعيدا. شكرا، سأتوخى الحذر. إلى اللقاء. هناك وكر ضخم جدا للنحل القاتل، يمكنكم أن تسمعوا طنينها هناك. لا أريد الآن أن أزعجها، لأنها عندما تنزعج تهاجم، وعندما تهاجم تلسع، وعندما تلسع تموت، وأنا لا أريد لهذا أن يحصل، ولكن علي أن أكون هادئا وحذرا جدا. ولكن سيكون من المثير إلقاء نظرة داخل الوكر ورؤية رد فعلها. لا تنسوا أنني باتجاه الريح بالنسبة إليها. سأضع هذه الكاميرا في الداخل وأرى ما يمكنني إيجاده. هذه النحلات الحارسات، هذا مذهل. لم ترني بعد، ممتاز. هذا لم يحصل من قبل. انظروا، إنها تتفحص الكاميرا. رائع. يا إلهي، الضجة. ها هي تأتي. علي الخروج، علي الخروج، المكان ليس آمنا. من الأفضل أن أبتعد. المكان أكثر أمانا هنا، ولكن أظنني سأعود الليلة. لا بد أن القدوم في الظلام أقل خطرا. عندما أقترب من الوكر ليلا أتوقع أن تكون النحلات مستريحة، ولكن لا تزال عدائية نتيجة زيارتي السابقة. مع اقترابي منها تقترب هي أيضا مني وتتسلق حذائي وساقي. هذا مذهل.
وعلى الرغم من الظلام لا تزال متنبهة وعدائية جدا. لقد بدأت تلسع، حان الوقت للرحيل من هنا، ولكن لن يكون هناك من مفر من النحلات القاتلة غدا صباحا. سأعرض حياتي للخطر لأثبت أمرا عندما يغطيني النحل القاتل بالكامل. رحلتي للبحث عن أخطر الحشرات في العالم تنتهي هنا اليوم في صحراء أريزونا. لم أنم الليلة الفائتة، لم أكف عن التفكير في الخطوة الجنونية التي وافقت عليها. لست واثقا تماما حول هذا الموضوع. الطقس حار وآمل أن يحب النحل الدفء. أنا متوتر فعلا، وأنتم أيضا لشعرتم بالشيء نفسه لو كانت آلاف النحلات القاتلة على وشك الحط عليكم من دون أي لباس واق. لا بد أن هذا هو معذب عالم الحشرات نورم جيري. سيكون نهارا مثيرا. ليس لدي أي فكرة عما سيحصل، لذا أخبرني بما علي فعله. أولا عليك أن تحافظ على هدوئك، لا تصب بالهلع لأن هذا سيء. إذن علي أن أسترخي. استرخي كليا قدر استطاعتي. بقدر ما يستطيع أي شخص أن يسترخي إذا كان على وجهه 50,000 نحلة. كم؟ 50,000 على الأقل، ولنأمل أن تكون جميعها بمزاج جيد اليوم. حسنا. إنه يضع مادة طاردة للحشرات حول عيني، وشريطا لاصقا على أكمامي وأسفل سروالي لئلا يدخل النحل داخل ثيابي ويلسعني. نورم خبير في النحل وقد عمل كثيرا مع النحل القاتل، إلا أن ما نخطط له خطير جدا. هذا هو. هل انتهينا؟ لقد انتهينا. ليس جميلا ولكنه عملي. هذه قارورة صغيرة من سائل الفيرومون المركب. يمكنك أن تلاحظ أن النحل منجذب إليه قبل أن أفتح القارورة. لكي أجذب النحل إليك وأجعلها تحتشد عليك، سأضع بضع نقاط من هذه المادة في كل مكان نريد أن تجتمع فيه النحلات. إنها تتجاوب فعلا. سأضع بضع نقاط فقط هنا وهناك. الفيرومون هو المفتاح لما سنفعله. إنها المادة نفسها التي تفرزها الملكة عندما تطير من قفير يعج بالنحل لتحث العاملات على اللحاق بها. لهذا السبب تأتي إلي، ولهذا السبب أفعل هذا. لأثبت فعالية الفيرومون، أنا واثق بأن هذه المادة ستفهم النحلات القاتلات بأنها يجب أن تهاجمني. على سبيل الوقاية فقط، لدي بعض الأدوية هنا، القليل من كل شيء، وسوف نهتم بك جيدا إذا لسعتك. حسنا، هذا إذا فشلت الخطة. هل أنت مستعد؟ أنا مستعد يا صديقي. مستعد. ماذا أفعل هنا؟ ماذا أفعل؟ حالما تتجمع عدة نحلات توافيها الأخريات، إذن سوف تتجمع كلها، ولا شك أن هذا مرعب. في الواقع المرعب هو ما سيقوله نورم الآن. إنها المرة الأولى التي أستعمل فيها النحل القاتل على إنسان. مع مرور الوقت وتجمع النحل بدأت أصاب بالهلع. 500 لسعة كفيلة بقتلي، ولا بد أن هناك أكثر من 500 نحلة علي حتى الآن. ولكن يجب أن أصدق نورم. علي أن أقتنع بأنها لا تهاجم إلا لحماية قفيرها وملكتها أيضا، وأنا اليوم ملكتها. إذا لسعتك أي واحدة أريد منك أن تخبرني على الفور. حسنا. إذا كنت لا تستطيع التكلم فقل فقط. اللسعة هي أكثر ما أخشاه، فإذا لسعتني نحلة واحدة فستفرز مادة الفيرومون، وهي إشارة لهجوم جماعي. إنه إحساس غريب، وهو أمر مخيف جدا. تشعر بالخوف لأنه يخيل إليك أن كل هذه الحشرات تسعى وراءك، وهذا ما تفعله في الواقع، أليس كذلك؟ إنها تسعى وراءك لأن رائحتك مثل رائحة الملكة، أضخم ملكة في المنطقة. سوف أحاول إبعاد النحلات وأجعلها توافي الأخريات.
سأعد إلى 3. 1 2 3. كم تبقى؟ ربما 30%. يمكنني أن أطلق الأخريات بسرعة. هل يمكنني أن أخفض ذراعي؟ أجل، أبقهما منخفضتين. آسف، ولكنني أشعر بالتوتر. استرخي. عندما أطلق نورم النحلات توجهت نحوي بسرعة البرق. بدأت أتعب فعلا. يجب أن تشعر بوزن ثقيل الآن. أجل، أشعر بالثقل. إنها ثقيلة، ولديك على قبعتك وحدها نصف باوند. نعم، أسمع طنينها وأشعر بأنها تعشش في أذني لدرجة أنها تصيبني بالصمم. بصراحة لا أسمع شيئا مما تقوله. عليك أن تصرخ. يجب أن أتعلم الاسترخاء والنظر بشكل مستقيم. لا يمكنني أن أرى شيئا. النحل يظلل عيني. هل لاحظت أنني لا أرى شيئا الآن؟ هذا مريع. تحت ثقل 50,000 نحلة أشعر بالعزلة التامة. بدأت أصاب بالهلع مجددا. أريد أن ينتهي كل هذا الآن، أرجوكم. ظننتك ترغب في رؤية مظهرك في المرآة. لا، لابد أنك تمزح. انظر إلى هذا، إنه مذهل. هي ليست هنا لتقتلنا، إنما لتدافع عن العسل الذي نأخذه منها دائما، وهذه أهم طريقة لاكتشاف ذلك. حسنا، حان الوقت لإبعاد هذه النحلات عنك. لقد لسعتني. هل ستهاجمني؟ الحمد لله، لقد بقيت هادئة. لا أصدق. لقد نجحت، ولكن إياكم أن تفعلوا شيئا مما رأيتموه في هذا البرنامج. عليكم أن تكونوا خبراء لتواجهوا أخطر الحشرات في العالم. أنت خال من النحل الآن يا رجل، ولديك لسعتان فقط. أجل. أنا آسف، كان يمكن أن تكون 50,000 في ظل هذه الظروف. نعم، لم أفعل شيئا مماثلا في حياتي. لقد دخلت عالمها، وكنت واعيا في كل لحظة أن أي حركة خاطئة تقضي علي. كان يجب أن ألعب بلعبتها. يا له من عمل مثير ننهي به برنامجنا، ولكننا نجحنا. أجل، لقد نجحنا.